السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نطلب الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن حال واتم الصحة والعافيه. نبداو فيديونا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم خوتي جيت نشارك معكم، كنا خملنا قبل العيد، جمعنا الفراش، حيدنا الزرابي، حيدنا كلشي. دابا فات العيد، رتبنا شغلنا كلشي. غتبعوا معايا نهاري اليوم اش غادي ندير فيه، رغم انني مريضه، رغم من صوتي تعرفوني واش مريضه ولا لا. المهم انا فضلت نبان معكم في الفيديو في الاول باش نكمل الفيديو على خاطري، لان عرفتوا الحرارة الصهد داكشي ما يمكنليش نبقى لابسه بحال هكا ونخمم. نتوما عارفين اللي كاين، اللي كديرها الزيف عادي ولا ما كديرش الزيف كاع ما تقدرش تبقى لابسه حويجه، فما بالك انا. المهم قبلوا على الفيديو ديالي، تبعوا معايا روتيني ديال نهار كامل ان شاء الله. غرد الفراش، ما غردتش الزرابي، غنخمل نحك الحيوط، نقي، نجفف، نوريكم البداية كيفاش دايرة ونوريكم النهاية ان شاء الله كيفاش دايرة قبل وبعد. ولا كتاب غادي هذا نشر معكم الجديد ونصايب معكم تقليه ان شاء الله. يلا تبعوا معايا، بقاو معايا حتى الاخر. هنا كما كتشوفوا هاد الترتيب هذا اللي درت، هذه الشحمه اللي شاركت معاكم اللي دوبت، ها هي بقات حتى اليوم ما تتجمعت. هذا نحولها في البوطه ديالها. هنا ما كاينش شي روينه كثيرة. هنا الحريره الكبار كنتعشاو بها بقات هنا، لان بالفعل مريضه. هادو حوايج الصابون يدخلوا الماكينة ان شاء الله. هنا غنعاود الترتيب ديالي ديال الكوزينة. ما عجبنيش هاد النظام، هاد الترتيب ما عجبنيش، ما جانيش مزيان، خربقني روني. المهم انا بقيت شوفوا هنا بقيت الخيط اللي علقنا فيه الحولي باقي، يعني باقي الروينه الكثيرة باقا. المهم انا وريتكم قبله، انا نوريكم بعدا. انتم شوفوا السمينه اللي صوبت معاكم كي دايرة، شوفوا بدات كتحمر وكتلون كما شفتوا. غير زعما صوبوها في ديالكم. هنا غنشارك معكم الروينه، نتوما الروينه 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 واش ليكم السداد، المهم هنا مجموعين تما. هنا كنشوي لهم هنا باش يبركوا على ديك الساعة الروين. هنا كلشي البيت الهي تا هو اللي باقي لاعس، كلشي ملون، حتى بلاصة ما نقية. انا ماشي نقى كاين الروينه، الترتيب ما كاينش. المهم انا نقيد، انتم كما كتشوفوا الارض راه نقية، راني كنجفف كنقي، ولكن الروينه الترتيب ما كاينش. دابا نتوما غتشوفوا بعدا ان شاء الله. هنا صافي انا طرفت ثلاجتي، باقا ما شعلتهاش، ما درتش لها prise، رتبت رديت كوزينتي كي كانت صافي، جفات ناضيه صافي. هذوك لافابو كاين شوية د الموينات اللي فطر فيهم ولدي صافي. داكشي العجانه، السطل ديال الخل، سطل حاشاك ديال الحويجات ديال الوسخ خصهم يتصبنوا. نساني نكمل الدار وندور لهم الدور الماكينة صافي. داك الكرسي كنبرك فيه هنا على الكوزينة صافي. خضيرتي، بطاطا، بصيله صافي. هنا شغلي كلشي هنا قريب صافي. بوطاج هذيك البوطه باقا ما مسحتهاش، يلاه سخن على ولدي اتاي، عارفين الدراري ما كينظموش داكشي. المهم اساسي ها هو تقاد صافي. كوزينه ترتبت، دابا غندوز لبيت النعاس. الله يثبتنا. دابا غنمشي للصالون، الصالون غنرتبو حتى هو، لان كيجيو عندي الناس ما كنلقى كنتحرج فهمتي، يعني خصني ضروري نفرشو. يلا هنا احبابي غدايا من بعد ما شوينا وتغدينا وسالينا، صافي مشيت تكيت تسرحت شوية. ودابا ها كوزينه مقاده مرتبه، ما خصها حتى حاجة. انا داك المجمر درت عليه مقراج باش ما يضيعش الفاخر. صافي هنا غندوز لهاد الروينه، غندي هادوك الدلاعات وداك الشيء غنديه للكوزينه، خرج الدنيا مدرتب. يلا معاه انا اختي، انا ما غنردش ال rideau تيبرد الحال شوية. المهم هنا رديتها على الفريش، الزربيه ما رديتهاش، رديتها الفريش اللي عاود يجي عندي شي حد، حيت كيجيو عندي مرة مرة الناس. هنا جاي مرضات شوية بخير، درت شوية الخزانة في الدار باش تبقى الريحة زوينة. صافي هنا هذا باقا ما لقيتش ليه بلايصتو، دابا نشوف ليه بلاصتو فين كاينه. صافي هنا الدنيا كلها تنقات. هاد البيت انا طرفتو. هنا هاد الحوايج خصهم يتطواو، هاد الحوايج خصهم يتطواو. صافي هنا غنخليه بحال هكا، ما غندير ليه حتى شي حاجة. صافي طرفت انا لقيت الدنيا وصافي. هنا تا بيتي ها هو مازال غنخملو حتى هو، غنردو كي كان. هنا ما جاني ضيق. المهم صافي كاين هنا كاع تنقات. هنا كما كتشوفوا الدنيا كاع تنقات. صافي الحمام لقيت يشعل. صافي كنت باغا نشر القديم معكم ولكن عييت. صافي غنتكا واحد شوية نرتاح. ايوا من بعد ونشارك معكم الفيديو الجاي، نشارك معكم الجديد، نشارك معكم هذا، نشارك معكم الجديد، نشارك معكم داك هادو تحضيرات العيد، داكشي الامعاء وداكشي كله، التقليه، كلشي نشارك معكم كلشي باذن الله تعالى في الفيديو الماجي. صافي الروينه الكثيرة حنا حيدناها. يلا خوتي مع الفيديو القادم ان شاء الله. ما تنساوش ال like، ما تنساوش اشتراك، ما تنساوش تعليق زوين، دعمونا، زيدوا بينا القدام، الله يجازيكم بخير. يلا خوتي السلام عليكم، سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.